بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مرحبا بكم أيها الإخوة الأحباب في حلقة جديدة من سلسلة خلاصات تاريخية. اليوم نتحدث عن فكرة تعتبر مثار إشكال بين الحركات الإسلامية أو الدعوات الإسلامية. هل كيفما تكونوا يولى عليكم ولا الناس على دين ملوكهم؟ يعني احنا عايزين نصلح المجتمعات، فهل البداية تكون بإصلاح الشعوب فإن صلحت الشعوب صلح الحكام، ولا البداية بإصلاح الحكام فإن صلح الحكام صلح الشعوب بناء على الناس على دين ملوكهم؟ التجربة التاريخية تقول أن الناس على دين ملوكهم، وإنه حديث كيفما تكونوا يولى عليكم هو حديث ضعيف روي من طريقين، أحدهما موضوع والآخر ضعيف يرويه عنه مجاهيل. لو أن الناس لو كان ممكن الإصلاح من خلال الناس، كان النبي صلى الله عليه وسلم ظل في مكة يدعو إلى الله ويستكثر من الناس حتى يغالب بهم ملأ قريش، ولم يكن بحاجة إلى أن يهاجر. لكن حركة النبي صلى الله عليه وسلم في الدعوة كانت هي دعوة الناس مع التركيز على ملأ قريش، فلما لم يجد هذا معهم لجأ إلى الطائف، وفي الطائف لم يدعو الناس وإنما ذهب إلى كبارهم وزعمائهم، فلما لم يجد هذا طاف على القبائل، وكان حين يطوف على القبائل يحدث في كل قبيلة زعماءها وكبارها، إلى أن دخل المدينة حاكما ولم يدخلها داعيا. ولو أنه كان يمكن إصلاح الناس ثم إصلاح الحكام لكان مطلبه في المدينة فقط أن يدخلها داعية فيدعو الناس، يعني ما كانش عنده أي مشكلة إنه ياخد بس حرية الدعوة من الرئيس التوافقي في ذلك الوقت عبد الله بن أبي بن سلول، لأنه كان هو الذي اجتمع عليه الناس، كادوا أن يجتمعوا عليه قبل هجرة النبي صلى الله عليه وسلم. التاريخ يعطينا أمثلة أن الحكام أقدروا على التأثير في الشعوب من الشعوب على التأثير في الحكام، ولذلك قالت العرب الناس على دين ملوكهم، وقالت العرب الناس أتباع من غلب، وقالوا إذا تغير السلطان تغير الزمان، وقال أبو العتاهية ما الناس إلا مع الدنيا وصاحبها، فكيفما انقلبت يوما به انقلبوا، يعظمون أخ الدنيا فإن وثبت يوما عليه بما لا يشتهي وثبوا. شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله كان يقول بهذا المعنى أن الناس في أيام الوليد بن عبد الملك وقد كانت همته في العمارة والتعمير، فكانت همة الناس أيضا في العمارة والتعمير، فلما جاء عصر سليمان وكانت همته في الملاذ، يعني النساء أو المطعم أو المشرب، فكذلك كانت همة الناس، فلما جاء عمر بن عبد العزيز وكانت همته في التقوى كذلك كانت همة الناس. هذا قاله شيخ الإسلام وقاله أيضا ابن كثير. فالتجربة التاريخية أيها الإخوة الأحباب تؤيد أن الناس على دين ملوكهم، ولا تؤيد أن كيفما تكونوا يولى عليكم. ونحن نرى بأعيننا كيف أن الناس دائما أفضل من حكامها. يعني إذا تكلمنا عن الشعب السوري، الشعب الفلسطيني، الشعب الليبي، كلهم هيبقوا، الشعب المصري، كلهم هيبقوا أفضل من حكامهم. وهذه قاعدة مضطردة منذ أن تولى سيدنا معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه الخلافة، وفي الصحابة من هو خير منهم، فظلوا كذلك. في الأندلس مثلا ظل المسلمون يحتفظون بعباداتهم 4 قرون سرا رغم كل معاناة محاكم التفتيش، في حين أنك إذا نظرت إلى سيرة حكام الأندلس ستجدهم قد فرطوا فيها وأضاعوها ولم يحفظوها كما يحفظ الرجال ملكهم. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعلمنا ما ينفعنا وأن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.